وأنا بتلتقى باسكندر وبتحاول توضح له سوء التفاهم اللي صار تجاه وسيم. اسكندر وأنا بيتصالحوا. يورمالاي بيشتغل بالقصر كرمال يقدر يساعد ماريسا. آلتان بيطلب من إيما تدير بالها على صحة ماريسا. إيما بتحاول تساعد السلطان، بس بعد ما عرف بموت اسكندر ما عاد عنده أي رغبة بالحياة. يعني أنت أصلك من ضيعة حراس الحدود؟ ايه مزبوط. تعرف إني متذكرك؟ وأنا كمان تذكرتك. طيب شو اللي جابك لهون على هي البلد؟ في شغلة مهمة لازم أعملها، هي اللي جابتني لهون. فهمت عليك، بس خايف ما يقبلوا يشغلوك لأنه باشكورت بيك لما كان بده خادم كانت أموره منيحة كتير بعكس هالكم يوم. بس أنا رح حاول أحكي لك معه. بتكون فضلت علي. رح حاول ظبطها ولا يهمك. هي تمام. لازم تزبط. لا تواخذني يا باشكورت بيك، بس أنا كان بدي منك شغلة. خير، شو بدك؟ إجا لعندي شاب من بلدي، يورمالاي. هو من شوي وصل على البلد وإجا لعندي لأنه ما بيعرف حدا، وكان عم يخبرني إنه عم يدور على شغل، ما بيقدر يشتغل عند حضرتك. لا يا فاسيلي، بس لحظة، كنت عم تقول إنه قرايبك هلأ وصل على البلد وما بيعرف حدا هون. نعم. برأيك فينا نعتمد عليه؟ إيه أكيد يا بيك. بسيطة، لكان خليني أحكي له مع حدا، والفترة هي خليه قاعد معك هون. طيب أنا كمان رح أدور له على شغل تاني، يعني إذا ما مشي الحال. أنا بدي حاول دبر له شغلة بالقصر. يكتر خيرك، شكرا لك يا بيك. رح أخبره بالليلته. شو صار؟ البيك رح يحاول يدبر لك شغل، بس مو عنا، بقصر السلطان. وعدني يحكي مع حدا مشانك. كتير منيح، الأمور عم تمشي صح، لأنه الشغلة اللي إجيت مشانها موجودة بالقصر هنيك. كان أحسن لك لو ضليت عم تشتغل عنا. الواحد منا لازم يضل بعيد عن هالقصر. أنا بعرف منيح شو عم أحكي. بعد ما استلم الشغل بفترة هو اختفى، ما عدت عرفت عنه شي. كيف يعني بده يختفي؟ هيك فجأة. شلون يعني شاب بيختفي بدون أي أثر؟ طيب ما دورت عليه؟ أكيد دورت عليه، بس ما حدا من اللي بعرفهم عنده خبر. يا أما ما بدهم يحكوا. اسمع، لما بتصير أنت بالقصر حاول تسأل عن رومان، بترجاك تساعدني. ايه أكيد رح حاول أعرف لك وينه، وعد مني. تفضل. عمر باشا طالب يشوفك. خليه يتفضل. تفضل. عود يا عمر، خلينا نحكي. هلأ صار في عنا مصالح وأهداف مشتركة لازم نحققها. إذا عم تحكي عن ظهور آلتان بقلب القصر، أكيد لازم نعمل شي من بعد هاي المصيبة الجديدة. غريب كيف انتو الشباب بالغوا بكل شي وعم تقول عنا كمان مصيبة. بصراحة أنا ماني مبسوط برجعة آلتان،
لأنه رح نضطر نتعامل معه هلأ بدل دينيس. حليفنا الوحيد هالفترة هو الوقت. عم تقول الوقت؟ يعني انت برأيك نحن نضل ناطرين حتى هاد المغرور يقوي موقعه؟ ألتان ما صار وريث للحكم من زمان، ما عنده الخبرة ولا السياسة ولا حتى جماعة هون بالقصر. ما بتوقع أنه رح يطول كتير بالحكم. نحن لازم ننطر هاي الفرصة لنقدر نستغلها، بس كمان لازم ندير بالنا ونحاول نقلل لقاءاتنا قد ما منقدر. وأنا في عندي شاب بدي يحاول عينه بقلب الحرس اللي بالقصر، وهيك بيقدر يتحرك من دون ما حدا ينتبه عليه، وبيشوف كل شي عم يصير وبيسمع كل الأخبار وبيجي يوصلنا إياها. فيك تدبر له هالشغلة؟ بتوقع انه شريف باشا ما رح يرفض لي طلب اذا بدي اوظف حارس بالقصر. طلع معك حق، لازم هاي الفترة نطول بالنا ونوقف كلنا سوا مع بعض. هالفترة نحن مصلحتنا وحدة يا عمر. بس اللي أنا بدي إياك تعرفه إني أنا ما رح أنسى اللي عملته ببنتي وعرسها اللي التغى بسبب تصرفاتك وقت اعتديت عليها. اعتديت عليها؟ صح أنا أخذت آيقول من قلب العرس، بس أنا عرفت عنها شغلات أنت لهلأ ما بتعرفها. بنتك هي كانت عم تمثل عليك دور الشريفة، مع أنه هي كانت عشيقته لقولي خان. فكر فيها، ليش هو هلأ مستعد أنه يتزوجها؟ وعلى العموم إذا ما مشي حال قولي خان رح تلاقيها فجأة صارت بتخته لآلتان. لهيك لا تخاف على وضعك، والعرس مع مولانا الجديد أكيد بده يرجع يكمل، بس لازم تتخلص من هي الصبية اللي جايبها معه آلتان من روسيا. خلصنا، خلينا نسكر على هالموضوع. مثل ما بتحب. قولي خان؟ شكلك وأخيراً تذكرت تعمل واجباتك تجاه مولاك. انت رح تصير السلطان وأنا رح أمشي حسب أوامرك. هيك لكان. أنا قلت لك من الأول، بس أنت ما بدك تلتزم وهذا غلطك يا قولي خان، مع أني تعاملت معك مثل أخوك. معك حق، واللي مبين معي إنه نحن كتير منشبه بعض. مثل شو؟ عندك ماريسا مثلا، ضحكت علينا اتنيناتنا لما كانت تخبرنا إن ما بتجيب أولاد. أي يمكن هي كانت مفكرة هيك وضعها. كل عقلك مصدقها. أي أنا كنت متأكد إنها عم تضحك علي. أكيد كانت بتعرف إنها حامل، بس ما كانت عرفاني أي واحد فينا اللي رح يفوز. لو كنت بعرف إنها كانت حامل بابني ما كنت رح أتركها تروح مني. كيف يعني حامل بابنك؟ طبعاً أنت بتعرف قديش هي ضلت عندي بالبيت؟ يلعن.
شكلها عاملة شغلة كبيرة. ما شفتي كيف دخلوا وهو معصب؟ الولد اللي انت حاملة فيه هاد بيكون ابنه لجولي خان؟ شو بصير إذا هالحكي مزبوط؟ جاوبيني. هاد الولد اللي ببطنك من جولي خان؟ ما رح جاوبك على سؤالك. رح اقتلك بإيدي. مشان شو؟ إذا أنا مالي مرتك وبحياتي ما كنت مرتك، ما بيهمك هالولد مين بيكون أبوه. بقدر ساعدك بشي يا مولاي؟ نعم. ألتان، شو صاير معك؟ ليش هيك وشك ما بيتفسر؟ ما في عندي حدا استشيره بالقصر. احكي لي، عم بسمعك. يلا قول. الموضوع مو سهل يا خانو. ولا مرة بحياتي خطر على بالي إنه ماريسا تكون وحدة خاينة. اليوم أنا عرفت إنه هالولد احتمال يكون من جولي خان. مسكين يا ألتان. شو اللي صاير؟ من امتى النسوان بيتعاملوا هيك بلا شرف؟ أيام زمان كانت اللي بتعمل هيك عملة بيقتلوها على السكت بقلب الحرم لك. وبلكي كان هذا الولد ابني. اسمع شو بدي أقول لك. هذا الموضوع صار بخص مصير الإمبراطورية وحاكمها كمان. بالأيام الجاية أنت رح تشوف وشه لهذا الولد كل يوم، ورح تسأل حالك مين هو أبوه الحقيقي. وصدقني ساعتها الشك رح ياكلك من جوا. مشان هيك لازم تكون قوي وواثق بحالك كمان. انت شاب ورح تجيب أولاد غيره، وطول ما رح تضل هاي المرة عايشة انت بس اللي رح تتعذب. ماني عرفان شو أعمل. اقتلها بإيدي؟ انت مو مضطر تعمل هيك، ومانك بحاجة لتعطي أوامر لحدا يقتلها. بكفي إنه الخدم المخلصين إلك بهذا القصر يفهموا إنه هذا الشيء اللي بخليك مبسوط. عيونك عم يغمضوا لحالهم. تعبانة؟ بترجاك تسامحني مولاي. على شو بدي سامحك؟ نحن قضينا طول الليل عم نحكي. صح، ومبارح كان الطريق طويل لهون، بس أنا وصلت بالوقت المناسب. ايه قدرتي تلحقيني.
لو ما اجيت امبارح أنا حضرتك كان ممكن تكون ميت. كانت هي النتيجة اللي أنا بتمناها، بس بتستاهلي مكافأة لأنك أنقذتيني. أكيد لا، أنا عم أقوم بواجبي وبس. ليش أنا عندي شي كافئك فيه؟ ما عندي غير اللي شايفتيه حواليكي. أنت عملتي شغلة منيحة معي بس بلا طعمة، لأنه أنا ما بقى عندي الرغبة أعيش بعد ما خسرت اسكندر. يا مولاي بس اسمعني، أنا مو متأكدة لما حكيت عن موت اسكندر، لأنه بصراحة هذا الخبر سمعت فيه من العالم مو أكتر. أنت قلبك كتير طيب وحابة إنك توقفي معي، بس محاولاتك رح تفشل. يمكن اسكندر كان بده يتخبى بروسيا، وممكن كتير يكون هو اللي طالع على حاله هاي الإشاعة. بدك يعني أتأمل؟ اللي بيموت ما بقى يرجع. كيف يعني؟ هلأ بالنسبة للكل حضرتك ميت، وبس حضرتك ترجع رح تكون مثل الراجع من الموت. إذا الله مد بعمري وأنا قاعد بهالحبس الاختياري كمان ما رح أعيش كتير. بس أنا بهاي المرحلة مالي ناوي أطلع، يعني من الآخر أنا ناوي ضل قدامهم ميت. بس إذا حضرتك ما طلعت ما رح تقدر تأمرهم إنه يطالعوا الدكتور شوتاف. هو عم يعاني مشان ما يكشف السر تبعك، والكل عم يتهموه إنه قتلك. للأسف أنا بالفعل ما فيني أعطي أوامري لحدا من هون، بس فيني أقدم لك نصيحة تساعدك. ونصيحتي إلك هالفترة لا تستني مساعدة من دينيس أو ألتان. أنت لازم تدوري على طريقة لتطلعي لحالك. هذا اللي رح أعمله. شو سبب هالفحص الفجائي إما؟ أنا صحتي كتير منيحة. شو المشكلة بنبضي؟ لا ما في شي، صحتك كتير منيحة يا خانم، بس اسمحي لي شوف لسانك. أوه شبك. ليش متفاجئة قولي؟ عفواً، أنت كيف بتتركي حالك كل هالفترة بدون ما حدا يطمن على صحتك؟ مشان شو أنا بدي انفحص هلأ إذا صحتي كتير منيحة؟ فهميني شو اللي شفتيه بلساني؟ رح قلك شو شفت. أول إشارة لسانك ملتهب ونبضك كتير بطيء. أنت شو هذا اللي عم تقولي؟ أنا لساتني مو متأكدة. أنت صايرة عم تحسي بوجع بظهرك شي؟ في شوية وجع هون. ايه، الوجع هاد بالعمود الفقري؟ ايه، شو عرفك؟ معناها مثل ما توقعت. شو يعني أنا مرضانة؟ هاد شو علاجه؟ أنت في عندك دواء لهي الحالة اللي أنا فيها؟ كان لازم نعالجه قبل ظهور الأعراض، لأنه المفروض يتعالج بمراحله الأولى. يلي معك كورلافيدوم أتينايم أنيما. شو؟ طيب شو لازم أعمل؟ بدك للصراحة ما بعرف شو الحل، وخايفة إنه أوصف لك دواء. هالمرض كتير نادر، بس اللي بيقدر يعالجه هو الدكتور شوتاف. هو خبير، بس هو هلأ بالسجن. عم بيزيد الوجع من فوق لتحت. بيقدر يعالجه؟ بيقدر. ايه، وإذا كان بالسجن وين المشكلة من طالعه؟ أنا هلأ بعطي أوامري.
إما هذا أنت؟ أهلا وسهلا. شوتاف، أنا لازم أحكي لك شغلة. قبل ما تحكي جاوبيني بالأول على سؤال كتير مهم وضروري. أنت رحتي شي على غرفتك؟ إيه أكيد، أنا كنت بغرفتي وكل شي كان تمام هنيك. إيه تمام. طيب وشو يلي صار بالقصر؟ مثل ما بتعرفي كنت بالسجن. بلشت أتعود على القعدة هنيك. وفجأة اجوا لعندي وطالعوني من السجن وجابوني لهون مشان آخذ كل أدويتي. لأنه دينيس خانم مريضة. لكن هذا السبب. مو مشكلة. هلأ رح أفحصها وبعطيها دواء. أنا كنت عم عالجها من الشقيقة يلي كانت عندها. أنا لازم حطك بصورة الحالة اللي عندها. شو عم تقولي؟ هذا الحكي ما بيصير. شو نسياني؟ إنه المعالج ما لازم يخبر الاستشاري عن حالة المريض قبل الفحص مشان يفحص كل الأعراض. هذا قانون الاستشارة الطبية. أول شيء أنا بشخص المرض بطريقتي، بعدين نقعد نتناقش أنا وياكي بالأعراض سوا. في مجال تسمعني شوي لأنه اللي بدي أقول لك يا موضوع كتير مهم. طيب يا إما عم اسمعك. هلأ الفكرة إنه المرض يلي معه هو دينيس خانم طالبتك تجي لعندها هلا، كتير معصبة وما بدها تنطر أكتر. إيه يلا رايح. وهيك ما في ولا سبب يخليكي تخافي على صحتك. برأيي انت صحتك كتير منيحة. ايه بس ما بدي اسمعك دكتور. يعني حضرتك متأكد اني بصحة كتير منيحة؟ ايه طبعا، يعني انه بتعرفي حضرتك حسب معرفتي وخبرتي. بس اذا بتسمحوا لي يا خانم، فيك تورجي لسانك؟ شوف. شو بدي شوف؟ ستيبس سينابس توات كارتريم. تسمحي لي شوفه مرة تانية؟ ايه معك حق. ارتاحي شوي. توات كارتريم؟ ما توقعت يكون هذا الموضوع. معك حق، الأعراض مبينة. بس منيح اللي انتوا طلبتوني بالوقت المناسب. يعني شو رح نعمل هلا؟ انت شو عم تقول؟ عالجني. ايه رح اعالجك، بس هو علاجك يعني بياخد وقت كتير وبدك متابعة مراقبة طبية. بس لا تخاف يا دينيس خانم، أنا رح روح ركب لك خلطة علاجية بسرعة، ومن هلأ رح نبلش نعالج المرض. تسلموا دكتور. انت مو شاطرة غير بتوزيع الابتسامات؟ روحي من وشي. أمرك دينيس خانم. ليش حضرتك حكيتي معها بهالطريقة؟ إما طول عمرها دكتورة شاطرة وقدرت تشخص لك هالمرض النادر. فيها تشخصه مو تعالجه. أنا من زمان بعرف إنها ما بتفهم شي بالمعالجة. مثل ما بدك. هلأ إذا بتسمحي لي بدي روح ركب الدواء. إيه بسمح لك. يعني ما كان في داعي تقولي لي يا غبي على فكرة، حتى لو باللاتيني. كنت رح تفضحنا وأنا كنت خايفة. عشوي كنت خربت الدنيا. مو عارفان كيف اتشكرك لأنك طالعتيني من السجن. هلأ بعد ما ركب لها الدواء رح يكون مرض دينيس خانم تحت السيطرة.
ايه تمام، بسبب الدواء تبعك بتوقع انها رح تصحى بسرعة منه. ما في شيء بيصعب علي يا دكتورة، بس بدها تضل فترة طويلة تحت المراقبة. ما في مزح بهيك مرض. يا ولد، قل لي حبيبي، انت ما شفت شي ست طالعة من هون؟ ايه بلا، شفتها طلعت من زمان، حتى هي وقفت على الرباية لتوصلها، وسمعتها شو كانت عم تحكي مع العربجي. طيب شو قالت له للعربجي؟ كانت عم تسأله قديش بده ياخد منها ليوصلها على ضيعة حراس الحدود، بس على شو اتفقوا بيناتهم أنا ما بعرف. مو مهم قديش. مسك. بدك امسك لك اياها ولا اخدها؟ فيك تاخدها، شكرا لك، يسلموا ايديك. بس طعمي رفقاتك. شو أخبارهم؟ روح سكر البوابة بسرعة. مو هلا، بعدين خليني أشوفهم الأول. يا صغار، يا حلوين، ليكي شو بيشبهوا بعض. أكيد بدهم يشبهوا بعض، كل الأولاد بهالعمر بيشبهوا بعض. لا أكسانا، هدول بيشبهوا بعض كأنهم أخوة عن جد، ولهيك لازم يربوا سوا. مثل ما بيقولوا العيلة إذا ما كان فيها أولاد ما بينقال عنها عيلة، صح؟ من وقت ما صار عندهم ولد كل مشاكلهم انحلت. يمكن فيودور بالأخير فهم مين المرة اللي لازم يعتمد عليها بدون ما تهمه العيلة ومين بتكون. لا، هلأ الشغلة بالولد. إيه مثل ما عم خبرك، هذا السبب اللي عم بيقربهم من بعضهم. إيه لكن شو مفكرة، هذا كمان روح ولازم يهتموا فيه مع بعضهم. ايه صح. شو رأيك باللي عمله وقت خلى البنت التركية عايشة عنده؟ شو هالحكي؟ يعني يكبوها بالشارع إذا ما كانت بنتهم؟ لازم تحكي مع النسوان، خليهم يضبوا لسانهم بقى ويبطلوا حكي بسيرة هالولاد. ايه رح أحكي معهم. وأنا بحكي مع حرس الحدود مشان ما يغلطوا بالحكي، هدول الاثنين أولادنا ونحن منربيهم. ايه موافقة. أنت تعبتي كتير اليوم ما؟ لا، لبوشة اجت لعندي وساعدتني. ليك على هالمساعدة، قبل ما ترجعي كان بدها تاخد أولجا مني، تخيلي. فيودور ما حدا رح ياخدها منا، ما حدا رح يسترجي. ما حدا بيقدر. روح سكر البوابة بسرعة. هلأ ترباية ولدين أصعب من ترباية ولد واحد. أكيد الشغلة أصعب بكتير، هدول اثنين. بس فيودور وأكسانا خلص تصالحوا ورح يجيبوا كتير أولاد. ليكي. شو اللي رجعها بعد هالغيبة؟ يعني إمتى ناوية تزوق؟ جاية تعمل مشاكل جديدة. ما حله، لسه امبارح تصالح مع مرته. معقول يركض وراها ويترك الأولاد؟ يلا اشرب مي. امسكيها شوي. لك في نسوان مخلوقين لهالشغلة، ما بيهمون لا سعادة الناس ولا حتى مشاعرهم. مين قال لك إنها راكدة ورا فيودور؟ حتى عم تحكي عليها هيك؟ في واحد بحياتها، إيه، وبالمدينة،
ضابط، وسمعت إنه شخصية ومعبي مركزه. عن جد؟ وليش ساكتة لي بوشا؟ من ساعة بدي أقول لك، وكل ما أجي لأفتح تمي بتقاطعيني. أكسانا هلأ رجعت وأنا عندي عائلة، بتعرفي. ايه أكيد بعرف، وأنا كنت جاي خبرك إنه ما فيني أكون معك. هي كتير منيح، لكن الموضوع انحل. ايه أنا فكرت انشغل بالك علي. أكيد انشغل بالي، بس أنت ما كنتي فاضيتي لي لدرجة إنه ما كان عندك وقت تخبريني. ايه حقك علي، أنا كنت بالسجن. شو عم تحكي؟ أولغا، أولغا فهميني شو صار؟ تحرك. أولغا، ليش ما ركضت وراها كمان؟ وليش بدي أركض؟ مين قال لك بدي أركض؟ عشو عم تضحك يا أكسانا؟ أنا وياها كان بدنا نعيش سوا. ايه بعرف، جيراني أول ما جيت فوراً خبروني. أنا فكرتك رحتي على تركيا وما عاد ترجعي، وهي البنت بدها أم. ايه ولكني هلأ رجعت. وأنت؟ أكسانا، صدقيني أنا بحبك، عم تسمعي؟ بحبك، وهلأ كل شيء انتهى بيناتنا. أكسانا، أنا ما سألتك كيف عشتي هالفترة بلاي، وأنتي لهلأ ما حكيتي لي. وما رح أحكي لك. باغدان كوزميتش، بتسمح لي أفوت شوي؟ ايه طبعا، تفضلي عادي. أنا بتشكرك. بتعرف إني حاسة اليوم إني رح طير من الفرحة؟ عن جد؟ أنا مو مبين علي هالشي. يمكن، بس أنا اللي حاسسته اليوم إنه حياتي كلها عم تتجدد، ويمكن في حدا غيري عم تتغير حياته كمان. باغدان كوزميتش، ما بدك تمرق لعندي نشرب شاي؟ أولغا سيفيليفنا، ما بتوقع أني أقدر اليوم. طيب يكون بعلمك ما بقبل حدا يقول لي لا. عندي شغل كتير، لهيك ما بقدر أجي. بالأخير الشغل تبعك بده يخلص. ما رح أطلق، ناطرتك وقت اللي بدك. أولغا؟ نعم. استني شوي. بتعرفي إني مرقت لعندك اليوم الصبح؟ عن جد؟ بس ما كنتي موجودة. مزبوط. أنا اليوم نزلت شوي على السوق، بدي أجيب تياب، ما قلت لك؟ أنا فايقة اليوم وحاسة حالي وحدة تانية، مشان هيك قررت أشتري شي جديد ألبسه وما يكون عادي. يعني مثلا اشتري فستان العرس. اشتريتيه؟ لا، ما لقيت شي مناسب، لهيك قلت لحالي ليش ما بننزل أنا وياك؟ يعني أولغا إذا سيفيليفنا، اثنيناتنا. سامحيني عندي شغل كتير. ايه أكيد، ما رح أطلق. بدي قضية فالنسكي عندي على المكتب. حاضر.
أنا هلأ تحت تصرف حضرتك. لا أنا كنت جاي بس لحتى أطمن كيف ماشية أمورك. بس هيك؟ هلأ وصلنا من البطريركية جواب بخصوص الأم منيفة. عن جد؟ وشو قالوا لك؟ عم يقولوا هن بيتعاملوا معه، لأنه هن بيتعاملوا مع الدائرة الروحية مو الجنائية مثلنا. ايه صح مزبوط. توقعت هالشي، بعدين نحن مو فاضيين لهيك شي. ايه عنا شغل كتير. باغدان كوزميتش لما رجع حصانه كان كله طين. الطرقات عنا بكوستانتينوف ما فيها طين كل هالقد، يمكن كان بمشوار برا المدينة. هو راح الضيعة على إغناتافسكايا. عن جد؟ ليش شو عنده هنيك؟ ما بعرف، وأنا حتى ما استرجيت أسأله، لأنه وقت رجع كان كتير معصب. هيك لكان بسيطة، لكن ما رح أعطلك أكتر. ايه صحيح جلاديش، أنا نسيت أسألك بخصوص الشبي اللي هرب، مسكتوه؟ لسه ما مسكناه، بس أكيد نحن رح نمسكه. باغدان كوزميتش، لسه في عندك شي حاب تسأل عنه؟ أنا بدي أعرف كيف الأمور ماشية. يعني إذا فيك هلأ تحكي لي كل شي عم يصير بالتفصيل. باغدان كوزميتش، أنا بدي أشرح لك كل شيء. ما في داعي للشرح أولغا. بس أنا نطرتك كل هذا الوقت. نطرتيني على الفاضي. أنت مو ملزمة تحكي لي، في عندك حياتك وعندي حياتي. عن إذنك. الضابط باغدان قلبه قاسي، وظيفته بدها واحد هيك مثله. وهيك يا ست بنكون وصلنا. من بعد هاي النقطة أنا ما بقى فيني كمل. كيف فيني أوصل على إغناتافسكايا؟ هذا الطريق بآخرته بوصلك لعندها. ما بتوصلني؟ الحصان تبعي تعب وهلك، ولبين ما نوصل لهونيك وارجع مرة تانية لهون شغلة طويلة. أخي طيب، يكتر خيرك يا أخي، شكراً على التوصيلة. يلا. مين هون؟ هي انتي؟ عرفتي مين انا؟ الملاك. ليش عم تقولي عني ملاك؟ انا لسه عايش. انت ملاكي، ولا نسيت انك ساعدتني من قبل؟ ايه انا اسمي فيرا، انت شو اسمك يا ملاكي؟ انا اسكندر. اذا بتتذكري كنت عم دور على عروستي ولقيتها. مرحبا خالتي. اهلا وسهلا. وانا اسمي أنا. بس هلا الشرطة عم تدور علينا. ايه، لهيك قررنا نتخبى بهالمكان، هون بضل امان اكثر. لهيك الشرطي ما صدقني وقت قلت له انك ملاك وطلعت على السما. انتوا شو ناويين تعملوا بعدين؟ هلا عم نفكر ننام هون، وبعدين بكره ناويين نروح على ضيعة إغناتافسكايا، في عنا معارف هنيك رح يساعدونا. وانا بدي اروح على إغناتافسكايا، بس اجيت لصلي هون بالكنيسة. عن جد؟ طيب ليش بالليل؟ لأنه قرروا يستغنوا عني بالدير، وهلأ بدي أروح لعند بنت اسمها ماريسا، هي الوحيدة اللي بعرفها برا الدير. لعند ماريسا؟ نحن بنعرفها. بس لما كنت بالضيعة ما كانت هي هنيك. بس انتي لا تخافي، يمكن تكون رجعت على الضيعة هلأ. بكرة منروح سوا ومنعرف كل شي. ايه؟ ايه منروح سوا. أكيد جوعانين. بصراحة جوعانين. تعالوا. شكراً. تبارك
سمحتي، أنا كان بدي إياكي تنصحيني بشغلة. شو القصة؟ قولي. لحتى نقدر نتزوج أنا واسكندر المفروض إنه أنا غير ديني، وهاد ذنب كتير كبير. يا ترى بقدر من بعدها أطلب المغفرة على الشي اللي رح أعمله؟ طول عمري كنت عم حاول انسى حب اللي اعتبرته خطيئة. كل عمري كنت عم حاول كفر عن ذنب اللي ارتكبته، لهلأ ما بعرف إذا الرب سامحني ولا لا. بس بالأخير أنا ضليت لحالي وما في حدا معي، وعم دور على أي حدا حتى لو كان غريب يقدر يقعدني عنده. كان لازم روح وعيش مع حبيبي. صح من ذنبي، بس كنت وقتها رح يكون عندي عيلة وأولاد عم ربيهم، وكان حبيبي معي لليوم، وكنت رح أحبهم ونعيش كلنا مبسوطين.